avec une nouvelle recette ancienne puis très ancienne recette القاضي وجماعته. دونك نبداو اليوم على بركه الله، نبداو ديريكتومون. هذه اون ريسيت قديمه تاع جدود. دونك جو في يوتيليزي طاجين واش درت، حطيت فيه شويه مارغارين باسكو علاش ما عنديش السمن، هي نورمالمون بالسمن. المارغارين شويه زيت نحطو يسخن على نار هاديه، ونجي نقول لكم على المقادير الاخرى. نغسلو الفرن نخلوه يسخن فيه نردو. واش نسحقوا القاضي وجماعته؟ نسحقوا مرسوات الدجاج، نسحقوا المعدنوس، البصل، الثوم. درت غير 2 سنينات ثوم مع حبه بصل كبيره، ملح، فلفل كحل، قرفه، حميصه ديجا ديالي طيبه نص طياب، والمعدنوس. وبيان سور مع تالي نسحقوا حبيبات الزبده تاعنا راهي تذوب. داكوغ كي تذوب نعاودو. الزيت هنايا تاعي مع السمن فيتو زبده توصل خلاص دابو. نجي نحط مع لهنا الطرف تاع الدجاج ديروا الطرف اللي حبيتو على حسب افراد العائله تاعكم، توجور نقول لكم. وهاد الطاجين بكري كانوا يديروه باللحم، ودوكا كل واحد يدير على حسب مقدوره. دونك هنايا نخلو الدجاج ديالنا يتقلى شويه، نزيد شويه للطاجين. هادو ما طواجن تاع الفخار يحبوا يطيب كلش على نار هاديه، نخليه يطلق بنتو شويه، من بعد نديرو له البصل والثوم تاعنا لي زيبيس اللي هما تاع القبيضه تاع زمان، ملح، فلفل كحل، قرفه. هذا ما كان نزت والو زياده. وبيان سور الحميصه والمعدنوس. هذا واش كاين في الطبق هذا مع التالي. بيان سور هادوما القاضي كما نقولوا، هدايا كامل قاضي. ومن بعد جمعتو سي ولاد الدجاج، يسمى الدجاج وولاد الدجاج. هاوليك شوفوا الدجاج تاعنا ديجا بدا يتقلى. علاه؟ باسكو الزيت تاعنا مع الزبده كانوا سخونين. دونك كي حطيناه شوف ديريكتومون بدا يديلون هكذا. بون فوزالي فواغ بلي لي دام بزاف، بصح راكم تعرفوا ماكلة زمان توجور تجي ميدومه. من بعد نقدروا نقصوهم ليدام هذوك، ماشي مشكل. المهم هو كما يقولوا يجي واقف في دامو، بي ابخي نقدروا نقصو. نخليه يزيد يتقلى من الجهه الاخرى شويه، ومن بعد نكملوا. تحبوا تخلوه حتى يحمر، حبوا كيما راني حندير انايا يزيد شويه ونحيه. علاش؟ باسكو كان يحمر يكحل لي شويه المريقه، وانا المريقه ديالي ماذا بيا تبقى بيضه. هايلك راني نسيي ندير لكم اطباق اللي تقدروا ديروها في رمضان تسلك. دوك لهنا ندير انا البصل ديالي مع الثوم، ملح، فلفل كحل. نوزعوا البصل تاعكم. كاينه حاجه، انا دوك لو طون اللي راهو يتقلى من بعد باش نمرق نخلي توجور الماء يغلي قدامي. ما تمرقوش بما بارد الطاجين جامي، باسكو الغيس يتردق لكم. دونك جامي تمرقوا الطاجين بما بارد. هكذا نقصلو النار، نزيد ندير حبيبات الحميصه ديالي كما طايبه نص طياب هكذا. نقليو غير بالعقل.
ما تساعدنيش بغي نروح للبانس، لا بانس تساعدكم خير. هكا باش يجينا البصل من تحت. ندير غير شويه معدن صغير رشه صغيره. نغطي الطاجين ديالي ونخليه يتقلى فيه غردو داك، ومن بعد نمرق غير بشويه ما يكونش الماء بزاف. هذه الاولى. دوزيامون كما قلت لكم نمرقوا توجور بالماء سخون، ما يكون غالي، باش علاش الطاجين تاعنا ما يتشققناش. شوفوا الطاجين تاعي راه يطيب، ما احتاجتش ميم با نزيد له الماء. شوفوا نزيد نقلبو باش يسمى الدجاج يدي لي كامل النكهات هذوك. او زاد تلقماه، البصل تلقماه، الدجاج تلقماه. فوالا راهو فريمون افو دو. نعاود نغطيه ونخليه. الطاجين ديالنا راه يطيب توجور، اشاك فوا عاودوا قلبوا باش الدجاج يشرب مليح هذيك لاصوص والبصل ليتو. متخلوش يطيب حتى يدقدق كامل، حتى يتفتت. هكذا ندوروه باش يشرب من مليح ديك لاصوص، باسكو علاه الطاجين ماشي كما الطنجره تقدروش تمرقوا بزاف. نعاودو نغطوه. هاولي الطاجين تاعي هنايا طاب الدجاج، المريقه تاعي راهي خاطره. جي شونجي دو طاجين، درت هدايا. علاش؟ باسكو الاخر قالها خلاص داي مربي فين الكل. تنطيب قلت لكم يفو فيغ تري اتونسيون حتى شتو يسيل. دونك زربت نحيتو. جي شونجي الطاجين بور كو سا كوز با ديغا، باسكو كان قادر يكمل كامل يترتق لي فوق لا كوزينيير. دوك واش ندير؟ نفقص البيض. انا هنايا عندي 6 بيضات قلت لكم قاضي وجمعته. نتوما البيض ديروا كيما تحبوا. البيض توجور جو كونساي تقصوه بالحبه. علاش؟ باسكو سي جامي تكون حبه مريضه ولا ما تغسلولكمش الطاجين كامل. الفوغ ديالي راهو يطيب، راهو يسخن. باردون. هادي نديروها منا. فوالا نشعلوه دوكا من فوق ومن تحت يسخن مليح، ومن بعد نعاود نشعل عليه جوست من الفوق باش يطيب لي البيض ديالي. فوالا نزيدو نديرو شويه بلاصه هنايا ندلو الدجاج ديالنا. نزيدو التحليبات هنا. كل واحد يدير البيض قيس ما يحب. جوغي من نكمل نطيبو في الفخار، مي الله غالب هذا ما كتب ربي سبحانه. ان شاء الله من رمضان نعاود نشري واحد اخر ندني هذه لهنا باش البيض ديالي يطيب مليح. دوك هكا كما راكم تشوفوا فيه نعاود ندخلو للفوق ونتلاقاو كيما وعدت. كما قلت لكم سامحوني انا ترتق لي
ترتقد لي طاجين تاع الطين. دونك كملت في هذا، بصح نتوما ماذا بكم كملوا في طاجين تاع الطين، وبيان طاجين اللي كي طيبوا فيه تقدروا ابخي تدخلوه للفور. ميم اللي ما عندهاش كامل سي سامبل، طيب في طنجره عاديه ومن بعد تحط في بلا فوق، بلا تاع زجاج بيركس، وطيب فيه ماشي مشروط كما يقولوا. المهم في الطاجين كما راكم تشوفوا هذا هو يشهي. هاوليك البيض ديالي، لو بولي كلش طايب مجمر. الله الله، نقول لكم صحه فطوركم ولا صحه عشاتكم، والله يدوم لمتكم ان شاء الله. ما تنساوش abonnez la chaîne, likez les vidéos, commentez sur YouTube, partagez avec vos amis. ونقول لكم كثر خيركم، يعطيكم الصحه، ملاقات بخير ان شاء الله في نوت فيديو، في نوت ريسيت. الله يفرحنا بلادنا.